Hello، طبعا أنا أول مرة أصور فيديو وحابة أحكي بموضوع كلش مهم بالنسبة إلي. طبعا بالنسبة لهذول اللي ينشرون بالجروبات: الله محتاج 1000 like، والإمام علي عليه السلام محتاج 100 نداء. يعني هسه الله محتاج بس 1000 like والإمام علي بس 100 نداء؟ هذا الله اللي خلقك، خلق الكون كله، تجي تالي ما تالي انت مواليد 2000 ما 97 وتنشر هيج منشور، وعلى مود شنو؟ على مود تجمع لايكات. okay، جمعت لايكات، ايش تستفاد؟ انت دا تسوي طائفية، okay؟ يعني ما دا تسوي فد شي بيه خير. وهذول يعلقون يا الله يا علي، وهذا يقول له هيج هيج من علي، وذاك يقول له هيج هيج من عمر. واني اتابع التعليقات، يعني يحترق قلبي، من صدق يحترق قلبي. ليش دا تسوي هيج؟ انت دا تكفر ترى. لا عبالك انت فد شي دا تسوي شي بخير، لا بالعكس حبيبي، دا تكفر، ماكو شي بخير دا تسوي. وانتو يلي تحجون على عائشة وعلى عمر، وانت اللي تحكي على علي، وهذا يشوه بصورة هذا وهذا يسوي هيج. بالله سؤال يا الفهيم، انت كنت عايش وياهم؟ تعرفهم؟ انت كل شي ما تعرف. وانت شنو يا مواليد دا تحكي؟ انت 2000، يعني زعطوط. هسه يجي واحد بالتعليقات فهيم ويكتب لي: يلا هسه انت شنو؟ يعني هم زعطوطة، okay، بس انت ليش دا تسوي هيج؟ اني ما سويت هيج ولا راح اسوي، بس الجهل يسوون هيج. ترى انت لو ما جاهل.